في قلب تل أبيب صيف 1973 جندي يهرول داخل معسكر تل هاشمير وهو يصرخ: النقيب دان أفرايم مات! الجميع اندهش. دان مدمن القمار، الغارق في الديون، الرجل لحياته سلسلة من الفضائح والانكسارات، وجد غارق في دمائه داخل مخزن السلاح. ملفه أغلق بسرعة بعنوان انتحار، لكن الحقيقة كانت أعمق من رصاصة في الرأس. القصة بدأت قبلها بسنوات. رجل أنيق يهبط في مطار اللد الدولي باسم فرنسي لامع، إميل دوربي. الجميع يراه رجل أعمال، لكن في الحقيقة هو عميل مصري جهز ليزرع داخل تل أبيب مثل بذرة تنمو بصبر حتى تثمر كنزاً من الأسرار. إميل يعرف كيف يختار أهدافه. سكرتيرة شابة طموحة، ماجي بن ديفيد، تتحول إلى آلة تصوير متنقلة داخل مصنع الطيران بيديك، ومن حقيبة يدها الصغيرة خرجت وثائق قلبت حسابات إسرائيل رأساً على عقب. مصر اكتشفت أن السوبر ميراج ما هي إلا مشروع وهمي، وأن ما يخطط له في السر أخطر مما يتصوره الإسرائيليون أنفسهم. لكن المفاجأة الأكبر لم تكن في المصانع، بل في الناس. صحفية اسمها ديورا أمايزل تعرف كل ما تمنعه الرقابة العسكرية من النشر، وعشيقها النقيب دان أفرايم نفسه، الغاضب من جيشه، الغارق في ديونه، المستعد أن يبيع كل شيء مقابل حفنة من المال. ومع كل معلومة يسلمها، كانت مصر تقترب أكثر من معرفة قلب الجيش الإسرائيلي. 4 سنوات كاملة القاهرة تتلقى تقارير سرية من قلب تل أبيب، جداول التدريب، أعداد الجنود، أسرار الطيران. شبكة متكاملة تعزف سيمفونية معلومات قادها إيميل ببراعة حتى جاءت الليلة المشؤومة. بلاغ من زوجة دان الغيورة يشعل الشكوك، والخوف ينهش قلبه. تخيل أن ساعة الإعدام اقتربت، فسبق الجميع وأنهى حياته بنفسه. في نفس اليوم كانت الأوامر صدرت، إيميل وماجي وديورا يغادرون إسرائيل بلا عودة. تخيل، بينما إسرائيل تعيش وهم التفوق، كانت مصر تعرف كل التفاصيل. لم تدخل حرب أكتوبر وهي مستعدة فقط، بل دخلتها وهي تعرف عدوها صفحة صفحة، سطر سطر. ليست رواية ولا فيلم خيال، هذه حقيقة كتبها رجال المخابرات العامة المصرية الذين جعلوا تل أبيب نفسها تتحول إلى مسرح مفتوح أمام أعين القاهرة.